السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في درس جديد. كيف ما وعدتكم الدرس ديال اليوم هو لي برونون بيرسونيل كومبليمون دوبجي ديريكت، يعني ضمائر المفعول به المباشر. في الحصة السابقة كنا تكلمنا على لي برونون بيرسونيل سوجي، يعني على ضمائر الفاعل، وقلنا بأن ضمائر الفاعل هي je, tu, il, elle, nous, vous, il, elle. الدور ديال ضمائر الفاعل اللي شفنا في الدرس السابق هي أنها تحل محل الفاعل في الجملة لتفادي تكراره. هذا هو الدور ديال الضمائر. في هذا الدرس إن شاء الله غادي نشوفوا شنو هي ضمائر المفعول به. كيف ما كنعرفوا بأن المفعول به كاين المباشر والغير المباشر. المفعول به المباشر هو الذي يأتي مباشرة وراء الفعل. مثلا je mange une pomme. Je mange une pomme. Je هو le sujet, mange هو le verbe, une pomme هو le complément. هنا المفعول به هو une pomme، مفعول به مباشر. لماذا؟ لأنه جاء مباشرة من وراء الفعل. مثلا je parle مثلا à mon ami. Je parle à mon ami. Je هو le sujet, parle هو le verbe, à accent هي préposition يعني حرف جر، mon ami complément d'objet. هنا شنو النوع ديال المفعول به؟ هو مفعول به غير مباشر. لماذا؟ لأنه ما جاش مباشرة من وراء الفعل، يعني جات بيناتهم، يعني ما بين المفعول به وما بين الفعل جات حرف جر أكسون. إذا المفعول المباشر هو اللي كيجي مباشرة من وراء الفعل، والمفعول به الغير المباشر هو اللي كيجي يعني كيفصل ما بينه وما بين الفعل حرف جر، إما أكسون أو بيان دو أون، يعني كاع لي بريبوزيسيون. احنا في هذا الدرس ان شاء الله غادي نشوفوا فقط الضمائر اللي كتعوض لنا المفعول به المباشر. درس اخر غنشوفوا شنو هي الضمائر اللي كتعوض ليا المفعول به الغير المباشر. غنواصلوا الدرس ديالنا اللي هو لي برونون بيرسونيل كومبليمون دوبجي ديريكت، يعني ضمائر المفعول به المباشر التي تحل محل المفعول به في الجملة. لتبسيط الدرس ولفهم الدرس يعني بطريقة بسيطة، حاولت تقسيم هذه الضمائر إلى 3 أقسام. القسم الأول ضمائر المتكلم، م المتكلم المفرد، نو المتكلم الجمع، ضمائر المخاطب ت يعني المخاطب المفرد، فو المخاطب الجمع، وضمائر الغائب اللي هي لا، لو، الابوستروف، لي. يعني باش نفهموا هاد الانواع، يعني كيفاش كيجيو في لافراس، يعني كيفاش كيجيو في الجمله، يعني هذه الضمائر كيف تاتي في الجمله، غادي نحاولوا نفهموهم على شكل امثله، نفهموا كل صنف على شكل امثله. نبداو بضمائر المتكلم، يعني المتكلم يكون الدور ديالو في الجمله مفعول به. مثلا tu me comprends. هنا بالنسبة ل comprend هو le verbe comprendre، فهم. tu comprends تفهم. tu me comprends هل تفهمني. ني هنا tu هو le sujet أنت، comprend هو le verbe، وهاد me هي أنا، يعني الدور ديالي أنا، يعني المتكلم المفرد في الجملة، يعني ضمير مفعول به عفوا. إذا tu sujet، me هو يعني ضمير المفعول، comprend يعني هو le verbe. إذا كان المتكلم يعني جمع غنقول tu nous comprends. tu nous comprends أنت
هل تفهمنا نحن. اذا ضمير المتكلم هنا جمع هو نو، والدور ديالو في الجمله مفعول به. tu nous comprends، انت تفهمنا. هذا بالنسبه للمتكلم. غنشوفوا المخاطب يكون الدور ديالو في الجمله يعني مفعول به. je te comprends. je te comprends أفهمك. je te comprends. je comprends أفهم. je te comprends أفهمك. يعني هاد هي ك أنت، يعني الدور ديالها في الجملة هي مفعول به. إذا دائما الضمير ديال المفعول به دائما يأتي قبل الفعل. وتصريف الفعل يأخذ يعني يأخذ تصريف يعني ديال لو سوجي الأول. يعني هذا اللي كيكون قبل منه فقط كيكون ضمير المفعول، يعني كنصرف على قبل الاول ماشي لو برونون اللي قبل من لو فيرب. اذا كان المخاطب جمع مثلا je vous comprends. je vous comprends انا افهمكم. je le sujet، vous ضمير المفعول به، ضمير المفعول به، comprend يعني أفهم هو لو فيرب. جو فو كومبرون أفهمكم. إذا دائما الفعل كما كتلاحظوا كياخذ لا كونجيغيزون ديال جو ماشي ديال فو. الآن غادي ندوزو لضمائر الغائب. بالنسبة لضمائر الغائب يعني سهل الاستعمال ديالها. مثلا je mange mon petit déjeuner. je mange mon petit déjeuner يعني آكل أنا le sujet، mange le verbe، mon petit déjeuner هو le complément d'objet يعني المفعول به. الفاعل الفعل المفعول به. باش كنستعمل هاد الضمائر باش غادي نعرف اين وحده غنستعملها. اول حاجه الاستعمال ديالها قلنا دائما كيجي قبل من لو فيرب يعني قبل الفعل. وكنلاحظ يعني هاد لو كومبليمون الا كان مفرد مذكر كنستعمل لو، الا كان مفرد مؤنث كنستعمل لا، الا كان جمع كنستعمل لي. وبالنسبه لهاد ال ابوستروف يعني حاله يعني ماشي اساسيه هنا في الضمائر، ولكن فقط اذا كان بادي لو فيرب يعني الفعل بفويال كنستعمل ال ابوستروف. اذا هنا جو مانج مون بتي ديجوني اتناول فطوري. اذا بغيت نقول نحيد هاد فطوري ونقول اتناوله يعني هاد مون بتي ديجوني يولي هو. اشنو غادي نقول؟ اتناوله غنقول جو يعني هو مون بتي ديجوني هو مفرد مذكر غنستعمل لو. غنقول je le mange. je le mange آكله أو أتناوله. إذا كان هذا مؤنث كنقول je la mange. إذا كان جمع كنقول je les mange. يعني الاستعمال ديال الضمائر الغائب سهل جدا. غندوز ال ابوستروف مثلا il attend son père. يعني il attend son père يعني هو attend le verbe attendre ينتظر son père أباه يعني هو ينتظر أباه. إذا بغينا نحيدو هاد إذا il هو le sujet، attend هو le verbe، son père هو le complément. أنا بغيت نحيد هاد لو كومبليمون في العوض فاش غادي نقول هو ينتظر أباه نقول هو ينتظره. يعني هاد أباه كنحيدها وكنعوضها بضمير. إذا أشنو غادي نقول؟ il كما قلنا يعني هاد ضمائر الغائب قلنا كتجي قبل من لو فيرب تأتي قبل الفعل. يعني son père هو مفرد مذكر إذا غندير لو وعاد غادي نحط الفعل attend.
اتون، ولكن هنايا حيت كاين فويال مع فويال، يعني لو فيرب الا كان الاول ديالو فويال دائما كنستعملو ال ابوستروف كتولي il l'attend. يعني غندير ال ابوستروف. اذا لا تستعمل يعني لا تستعمل اذا كان لو كومبليمون مفرد مؤنث، لو اذا كان لو كومبليمون مفرد مذكر، ال ابوستروف اذا كان لو فيرب يعني الاول ديالو فويال، لي اذا كان لو كومبليمون المفعول به يعني هو جمع في الجمله كنستعمل لي. اذا هذا هو الدرس ديالنا ديال اليوم. كنتمنى تكونوا استفدتوا من الدرس. اذا استفدتوا بارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم، وما تبخلوش عليا بالاشتراكات ديالكم وفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد، وبستمع لكم حتى درس جديد. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.